لدي فكرة عن الحق في الولوج إلى العدالة، وهو حق أولا لكل مواطن أنه في صورة خلاف أو ظلم أو في أنه يتجه إلى المحاكم، ثم في أنه العدالة على معنى المساواة، أنه متساوي مع كل المواطنين الآخرين في الخدمات وفي الإدارية وفي ما تقدمه الدولة من خدمات للمواطن. وجوده متأخر لأنه ربما مسألة وعي بعض أفراد المجتمع، وهم ربما الأفراد اللي يكونوا أضعف من غيرهم بإمكانيات الولوج إلى العدالة، وربما زاد لضعف الإمكانيات اللي عندهم. و فما ثقافة متاع تصفية النزاعات بالحسنى، ومعناها ترك اللجوء إلى القضاء، وهذا في آخر شيء نلجأ إليه، مش كما ثقافة مثلا الأمريكية، وهي أن نمشيو مباشرة للقضاء. ديما نحاولوا أن نلقاو حلول، والحقيقة زاد فما إمكانيات متاع حلول ساعة ساعة تكون بطرق ملتوية شوية، والناس يلجؤوا إلى طرق أخرى باش يهربوا من العدالة للهنات اللي فما في طريق الوصول إلى العدالة. في علاقة بإنشاء المؤسسات الاقتصادية، هي المؤسسة الاقتصادية عند إنشائها أول ما تستحق له هي أنها تصرح بوجودها، فإذا هي في علاقة مباشرة مع الإدارة عند التصريح بالوجود. ثم إذا كان النشاط يتطلب ترخيص من الدولة، ممكن باش تطلب الترخيص، ثم تطلب خدمات أخرى كما المعرف الاجتماعي والمعرف الديواني إذا كان فما عمليات تصدير. إذا معناها الحاجة في الولوج إلى العدالة بالنسبة للمؤسسة حاجة معناها حياتية بالنسبة للمؤسسة، ولا يمكن التغاضي عنها إلا للناس اللي يخدموا في السوق ولا السوق المارشي باراليل، في السوق الموازية، اللي هما ربما هذوما الناس اللي تصعب عليهم الولوج إلى الخدمات الإدارية، فيلتجئوا أنهم يخدموا بطريقة اللي ما تخليهمش في علاقة بالإدارة. والله أداء المؤسسات المساندة هو أداء متوسط جدا، ثم يختلف باختلاف المتعاملين مع هذه المؤسسات. إذا كان المتعامل هو مستثمر كبير وربما عنده معه محامين وخبراء من جميع الميادين، ممكن أنه يكون الخدمة أحسن. لكن بالنسبة للمستثمر الشاب الأعزل، ربما فما صد كبير من الإدارة، وهذايا معناها جاي الثقافة متاع الإدارة اللي ما تراش في الشاب ولا هالمستثمر هذايا هو تعامله كحريف يحظى بكل الأولوية، بل يعاملوه كملف باش يتعب الإداري وباش يتعب فيه وما يعرفش وين باش يوصل وكذا. ففي الحقيقة إلى حد الآن التعامل معناها متوسط جدا، ما تحسنش برشا، ويختلف باختلاف الاشخاص. اهم الاشكاليات اللي تعترض الباعث الشاب، انا ربما باش نفاجئك، باش نقول لك اللي هي اول حاجه الفكره. فكره المشروع هي الكنز النادر
اللي كثير من الشبان ما يتوصلوا لهاش، ويلجؤوا بعدين الى المحاكاه، يعملوا كيما عمل غيرهم. اذا كان واحد عمل حاجه تلقى الناس الكل يعملوا حاجه، فماش بحث، ما فماش تجديد في الافكار، ابداع على مستوى الافكار، لانه المشروع هو اولا فكره. ثم اذا كان تجاوزنا مساله الفكره، مساله التمويل. مسألة التمويل معناها تطرح إشكال، لأنه البنوك وببالغ الأساء التونسية لا تجازف، ولا تأخذ القليل من المجازفة، وتبحث على العمليات المضمونة. والشاب بطبيعته مازال ما عندوش خبرة، معناها القرض ما يكونش مضمون. وثلاثة، العائق الآخر هي الوصول إلى المعلومة. ربما في بعض الحالات فما مساعدات، فما مؤسسات تنجم تعاون وكذا، لكن الشاب ما يكونش كونكتي، ما يكونش معناها على اتصال، وما يكونش على علم بالامكانيات المتوفره له، ومعناها يمكن يمر بجنب امكانيات تكون موجوده ما يراهاش. والله لا، ما نعتبرش انه ربما يقوموا بمجهود، هذا لا ينفى، اما المجهود المفترض انه باش يعاون وانه باش يكون فعال، لا، ما مراش انهم قاعدين يقوموا به. رأى انهم يدافعوا اكثر على الاشخاص اللي هم ديجا موجودين على السوق، اكثر من الاشخاص اللي اليوم باش يدخلوا للسوق وباش يعملوا استثمار. ما راهمش برشا هذوكم، ما همش في صلب مع اهتماماتهم. والله كي نحكيو على الاطار التشريعي، الاطار التشريعي معناها جيد. نجم نقول لك الاطار التشريعي جيد، وكل النصوص تكرس المساواة، لكن الاشكال اللي عندنا في تونس هو اشكال تطبيقي على مستوى التشريع والنظريه. نجم نقولوا اللي عندنا من احسن التشريع، واللي هي تضمن كثير من المساواة، لكن في التطبيق ما نلقاهوش بكل شيء. هذايا ما يتطبقش للاسباب اللي قلتها. طبعا الانتماء الى المناطق الداخليه يقلص من امكانيات الولوج الى العداله، لانه المناطق الداخليه هي مناطق تفتقر لعديد من الامكانيات اللي توضع على ذمه الشاب. الادارات المركزيه موجوده في العاصمه، الانترنت وحتى الجمعيات كلها اكثر فاكثر موجوده في العاصمه. امكانيات التنقل تكون احسن في المدن الكبرى. دونك في الجهات اللي هي جهات بعيده الحق ما فماش عداله في الولوج الى العداله، فهمني؟ معناها الناس كل ما همش على نفس المستوى، لانه لاكومبانيومون ماهوش موجود، والبنيه التحتيه مفتقده. دونك الشاب يجد روحه في عزله اكثر من الشاب اللي موجود في المدن. والله ممكن ربما مش الكل اللي قلتهم انت، على مستوى الجنس نتاعهم ممكن يكون فيه تمييز للرجل اللي هو معناها عنده إمكانية أنه يوفر الوقت، وأنه يكابد المعاناة، وأنه ينتظر، وأنه يرجع، وأنه شخصيته ربما تمكنه أنه يأكل الضربة الأولى ويرجع، والثانية ويرجع،
والثالثة بالنسبة للبنت ربما في بعض الحالات إذا كان فشلت مرة واثنين تكون العملية هذيك ديكوراجون بور، وفما حالات أخرين بالعكس راو أنه البنت تكون هي عندها أسبقية على الولد. بارفوا فما ناس يكونوا حساسين اكثر للمراه وكذا ويحشموا معناها ويقدروها معناها التفاوت موجود حسب الجنس. ينجم يكون مره في صالح الرجل وهذا الاغلبيه، لكن ينجم يكون في صالح زاده البنت. على مستوى الديانه بون هذا ما شفناهوش في تونس، ونحن ما في نصوصنا ما عندنا حتى ديكلاراسيون نحطوا فيها شنو هو الدين نتاعنا، دونك هذا ما يظهرش. على مستوى الجهه اللي قادم منها صحيح ممكن تكون فما تفاوت وتباين، لانه فما الجهات المحظوظه والساحليه الجايين منها يكونوا عندهم اكثر امكانيات انهم يولجوا الى الخدمات والى العداله، بينما الجهات الداخليه بطبيعتها معناها الاشخاص اللي جايين منها يعانيوا اكثر من اشكاليات. والميولات الجنسيه، الميولات الجنسيه ممكن معناها، لكن في حالات نادره جدا، انا نتوقع انه نادر جدا هي حالات غير عاديه اللي ممكن الميولات الجنسيه يكون لها تاثير. أهم المعضلات المعضلة الأولى هي الولوج إلى المعلومة. العلم بالشيء يمكنك باش أنك تستفيد من الشيء، إذا كان ما تعلمش به ما تستفيدش به. لازمك تعرف حقك باش تطلب حقك. الحاجة الأولى. الحاجة الثانية هي مسألة إمكانيات. الإمكانيات ماش أموال برك، يطلب إمكانيات مالية وإمكانيات في الوقت. إنسان لازم يخلي خدمته كذا ويتصل ويمشي ويرجع وكذا، وهذايا معناها يخلي انه معناها معضله كبيره في الولوج الى العداله. وثالث حاجه هي الثقافه معناها ثقافتنا ديما نتاع عندك شكون ينجم يعمل لي هذيك، ديما نمشيو بمعرفه، ديما نمشيو بواسطه، ما نمشيوش بالطريق العاديه، لانه العباد تعرف مسبقا في مخهم انه اذا كان يمشي بالطريقه العاديه ماهوش باش يخلط ولا باش يخلط بخر ياسر. اي المعطى الثقافي والسياسي والحضاري عندهم قيمة. إذا كان أنت بالنسبة للثقافي، إذا كان نحن عندنا ثقافة المساواة وثقافة معناها الانتظار، معناها كل واحد في دوره، ومعناها دون اللجوء إلى طرق ملتوية، عندها قيمة. الثقافة هذه مالوريزمون ماهيش موجودة في تونس. الثقافة هذه وثقافة احترام الغير، والثقافة اللي تخلي كي نبداو منظمين انت تستفيد وانا نستفيد، الجميع يستفيد. ما عندناش النظام هذايا، وعندنا الثقافة نتاع الأنانية اللي كل واحد يحب يتعدى هو الأولاني. هذا الإشكال الأول. على مستوى السياسة والسياسات والسياسيين هم اللي يوضعوا في القوانين وهم يسهروا على تنفيذها. إذا كان نضعوا قوانين ثم تقعد حبر على ورق وما يتمش السهر على تنفيذها، وما يتمش معاقبة الناس اللي تخالف، سورتو من الجانب الإداري اللي تخالف القوانين هذه، طبعا السياسي يكون هو المسؤول على أنه القوانين هذه تبقى مجرد نظرية. الجانب الثالث هو الجانب الحضاري. والله الجانب الحضاري معناها من
مفترض أن نحن نكون كحضارة عربية إسلامية مبنية على أخلاق ومبنية على حب الغير ومبنية على خدمة الغير وكذا. من المفترض أنها تكون في خدمة، إلا أنه الحق بتاع ربي هذه غابت تماما، ومعناها والأنانية والوصولية معناها أخذ الخدمات عن غير جدارة هي اللي خلات أن ما نكونوش في الأطر الحضارية اللي موجودة، واللي هي معناها أولا وقبل كل شيء كانت تنجم تعاون. والله معناها في مرحلة هذه أحزاب السياسية متاعنا بيدها هي أحزاب فتية، والحراك السياسي ومازال جديد في تونس. دونك التعاطي مع موضوع الولوج إلى العدالة مازال مش من أولويات الأحزاب، وربما الأحزاب هي بيدها تعاني منه كإشكال بالنسبة لها هي، لكن ماهيش قاعدة تفعل في الكثير فيما عدا حملات الانتخابية. لكن معناها حقيقة ما ريناش أحزاب قيمت الموضوع هذايا أو تكلمت عليه بعيدا عن أزمة سياسية أو شيء كهذا. على مستوى الإجراءات، هي الإجراءات معناها تكوين الشركات هي معقدة شوية، ما زالت معقدة رغم أنها أصبحت أسهل بكثير مما كانت عليه قبل، تحسنت كثير، لكن ما زالت معقدة. بقينا هذايا ما يخليناش نقولوا اللي ما فماش تكافؤ في معناها بعث الشركات. الإجراءات ما هيش مفرقة ما بين جنس وجنس أو طيف وطيف أو جهة وجهة في حد ذاتها. الإجراءات هي إجراءات موحدة، والمؤسسات اللي نقوم لديها بالإجراءات كسوسوا لا بي ولا لا بيا موجودة في كل الجهات. والله النظام الجبائي التونسي هو نظام أول خاصية فيه هو نظام معقد ونظام غير مستقر. نظام معقد لأنه النصوص متاعه متشعبة جدا، نظام غير مستقر لأنه يتم تغييره بصفة معناها متكررة سنويا، وهو نظام ربما باهظ الثمن على المؤسسة، وخاصة معناها شاق على المؤسسات الصغرى وعلى الباعثين الشبان، رغم أن فما بعض الإعفاءات نقر بها أنها جيدة. والمؤسسات اللي باش تبعث قبل 2020 عندها إعفاء لمدة 4 سنوات، هذا يعاون. لكن مرة أخرى هل المؤسسات في بالها بهذا ولا لا؟ فهمني؟ دونك النظام الجبائي هل هو معناه يفرق او معناها ما بين الفئات؟ مراش انه يفرق الا على مستوى واحد، انك عندما تكون معناها مؤسسة عندها الامكانيات والماديات تستطيع ان تستعين بخبراء اللي هم يخليوك تتعدى بصفة مهمة. دونك التفريق على مستوى هذايا فقط، مش على مستوى النصوص. على المستوى التطبيقي يعني في النظري ما فماش تفريق على المستوى النظري، والتفريق على المستوى معناها ربما حجم المستثمرين ومعناها الامكانيات الماليه اللي عندهم. والله هو ربما سبب، لكن سبب يأتي في المرتبة الرابعة ولا الخامسة، ما يأتيش في المرتبة الأولى، لأنه وقت الإنسان يعمل مشروع بفكرة جيدة ويلقى له تمويل ويعرف يسيره، بعد دفع الضريبة على الربح الصافي في نهاية المطاف مع الامتيازات اللي موجودة، إذا كان هو عنده معناها ناس معاه، مش هذا اللي يحول ضد أنه نجاح المشاريع. اللي يحول ضد نجاح المشاريع اللي قلته أنا الفكرة الجديدة والتمويل وحسن التصرف.
والله التقييم هو ككل النزاعات ربما في هذايا خاطر مسألة الوقت مهمة. ما فماش سرعة في التعاطي مع مع المشاريع هذيا، وفما برشا رشوة وفما برشا محسوبية، فهمني، وفما برشا قضايا اللي يصير معناها فيها تلاعب كبير ياسر للطرف ضد الطرف الأضعف. معناها مسألة وقت ومسألة زادة حتى الرشوة والتلاعب والمحسوبية موجودة ما زالت في القضاء بصفة كبيرة. والله فيما يتعلق بالنزاع القضائي لا ما نعرفش جهات أنها هي تعاون الشاب التونسي كشاب أنه يولج إلى القضاء أو يقوم بالنزاع نتاعو. طبعا السلبيه نتاع المواطن، وقلت لك بكري السلبيه واللي هي تنتج عليها انانيه، معناها اذا كان انا توصلت اني معناها ناخذ اللي نحب عليه بعد ما عادش نتكلم على خاطر ما يهمنيش في الاخر. دونك فما السلبيه هذه وفما العمل كمجموعه معناها مفقود هذايا. دونك فما برشا فرديه في التعامل، وهذايا اللي هو يخلي انه المواطن ما يلقاش روحه في الوصول. والله هي الإعانة العدلية معناها جيدة في حد ذاتها، لكن ربما تحسينها شوية لأنه معناها الإعانة العدلية كما موجودة توا أنه المحكمة ربما هي اللي تعين محامي بأتعاب معينة باش يترافع، وربما المحامي ما يكونش راضي على الأتعاب نتاعو ولا كذا. ربما تتحسن شوية أنه الشاب هو اللي يختار المحامي نتاعو، وربما يدفع جزء صغير والدولة تتكفل بجزء آخر في معناها معاملات عادية، ما تدخلش في حاجة اكسبسيونيل. لكن أنا نظن أنه يجب سحب هذه التجربة مع تحسينها على الباعثين الشبان. لا، وسائل الاعلام هي كلها نعرفوها كيفاش تخدم في تونس، هي تخدم على البوز، ما نعرفش كيفاش نقولوه بالعربيه، تخدم على البوز، هو الخبر اللي يحركها، مش هي اللي تتحرك لتبحث عن اشكاليات موجوده. دونك تتعامل مع اشياء تقع في المجتمع ومعناها تكون عندها صدى. الصحافة الاستقصائية اللي هي ممكن تنور الرأي العام بملفات تقوم بها هي مش موجودة في تونس بالطريقة معناها. فما بعض التجارب لكن ما همش برشا وما توصلوش. لا في الحقيقة لا، عمري ما طلعت. الإعلام التونسي اللي قلته بكري معناها يلزم في الإعلام نتاعنا معناها يتكبد عناء أنه يكون إعلام استقصائي، معناها يكون ملفات ويبحث على مشاريع ويفضح بعض التعاملات مهما كان مصدرها. مش لازم المصدر نتاع خاطر اليوم إذا كان ترى إنسان سياسي ولا إنسان غني يغلط غلطة الإعلام يهتم بها أيما اهتمام ويسميوها فضيحة وفساد وكذا، لكن إذا كان يقوم به موظف عادي أو شخص عادي ما يرى حتى حد، فهمني. وهذا يلزم يوليوا يخدموا عليه وتولي معناها الإعلام الاستقصائي ويتبعوا ملفات نتاع شبان فهمني بطريقة واحد ويفضحوا الأشياء هذه اللي قاعدة.
علاش ننتظروا؟ خاطر بعد جائحة الكورونا شنو اللي صار؟ فما وعي كبير ياسر على أنه يلزم نتعداو للإدارة الإلكترونية، يلزم نقويو الامكانيات الكونيكسيون معناها نتاع كل المدن ومتاع حتى المناطق الواحد، نقصوا اكثر ما يمكن من المعاملات المباشره. وانا نتصور اللي هذه احسن طريقه، معناها الاداره الالكترونيه والتعامل عن بعد هو احسن طريقه باش نبعدوا على الرشوه، باش نبعدوا على المحسوبيه، باش نبعدوا على التعامل حسب الوجوه ولا حسب الجنس ولا حسب الجهه ولا حسب كل شيء. تولي معناها الاله هي اللي تريتي الدوسي، تتعامل مع الدوسي بطريقه عاديه طبعا. والكورونا طبعا خلتنا ربما نعملوا خطوات باهين باش نوصلوا للعمليه هذه.